عسلامة. عسلامة. قد ايه عمرك انت؟ 13. وين تقرا؟ لهنا. وين تقرا؟ Quelle classe؟ Septième. Septième. وش تعمل تا؟ قاعد عندي 4 سوايع. 4 سوايع شنو؟ Creuse. تحكي بجدك؟ والله. عاود لي بالله، 4 سوايع creuse، تحكي بجدك؟ منين فضلك؟ والله. باهي، من وقتاش يبداو ال4 سوايع نتاعك؟ من تو. وقتاش ترجع؟ ما 3. توا نص النهار راهو، معناها من نص النهار ما 3 وهو قاعد باش يرجع يقرا. هاي. مش مشكل، كيف كيف. شنو تقعد تعمل فيهم 3 سوايع؟ قاع. يبقى لهم الكل لهنا راه. انت تقرا هون؟ ما يقراش. لا، ما نقراش لهنا، صاحبتي تقرا لهنا، ايه جيت نستنى فيه. بعد كي تخرج تعمل؟ ايه نمشوا نعمل ندوروا، نعملوا فازيات، نحوسوا ايه. قد ايه عمرك انت؟ انا 20 داخل في 21. حسيتك شيخ معناها. لا، مانيش شيخ. هاك تستنى في صاحبتك، ماكش شيخ. ايه مازالت شيخة من بعد في العشية، مش تو. شيخة العشية باش الشيخ. ايه فازيات. انا boxeur، كنا نترينيو، مانيش تاع فسيات نحن كنا. تاع شنو؟ مانيش تاع فسيات. شكون قام تاع فسيات؟ لا، يعني انا نعرف روحي مانيش تاع فسيات. كل واحد وتربيته، كل واحد وتربيته كما قال لك. السلام عليكم. هو زيد كما قالوا لك ماهوش مطرب. وعمره 20 وجاي مسوح. ما عمرك مش 20، اقل. لا والله 20 20. ما تقراش؟ لا، بطلت القراية. شنو تعمل؟ نخدم. وين تخدم؟ فريانة لهنا، نصلح في التليفونات نخدم. شنو هذا؟ انا وشيم هذاك. شنو؟ برشا وشيم. وين عندك في بلايص أخرى؟ هني ولا هني ولا هني ولا هني. تحكي بجدك؟ تراه وريني ساقيك. عندي نجمة مصغر وعندي. تراه وريني وريني أبي. قد ايه عمرك خويا؟ 17. علاش الوشم هذا؟ تجي في وشام خير من اللي تجيني في فساد. باهي، كي كتبت ابي هوني شو معناه؟ خاطرني انا نكور ونكور باليسار، معناتها هو وصلني باش وليت نكور بالكدا. معناها انت كي تكتب ابي غادي message لبوك ولا؟ هاي message البابا. يبعد بالجنبي يدي انت فاس. علاش تقولوا انت فاس؟ خاطرو فاس. كيفاش فاس؟ خاطر ويتكيف الدخان ويعمل فيهم الكل. صاحبكم اللي ضرب المعلم نتاعو وصاحبكم الاخر اللي قام تصرف خايب ياسر في وسط ال classe نتاعو. احنا نحترم المعلمين. ما اللي عملوا ما يجيش جنب. مش هكاك تعمل سكينة تضربه. كان المعلم ان يكون رسولا. توا خونا عمر عنده اكثر من عامين مات وما جابولوش حقه. ال prof عمل في جمعه كيف ضربوا التلميذ وكل شيء او كي جابوا له حقه بالوقت. هذه الدولة ماهيش تحكي جملة على مواطن عادي كيف قتلوه، كيفاش معلم معناها يخدم في الدولة كيفاش جابوا له حقه في وقتها. شكون عمر نتاع ال club؟ اي ما يجي هذا الحاجة، الملف هذا ما نظروش فيه جملة جملة وسكروه. تقرا هونيا؟ قداش عمرك؟ 11. وتوا نص النهار، علاش هوني واقفة؟ على خاطر مازلنا دقيقة ونمشوا نقرا، عنا ماضي ساعة نقراو لهنا. ومن نص النهار ماضي ساعة شنو تقعد تعمل؟ قاعدين هنا نستنى. تقعد تحت الحيط؟ ها. وين تدوروا؟ نمشوا لل centre ولا نمشوا لل Monoprix ولا نمشوا نفطروا مع بعضنا. نمشوا نفطروا مع بعضنا وكي يجي الوقت نمشوا لل collège نرجعوا نقرا. اسمعني، شنو رايك في الشيء اللي صار الجمعة اللي فاتت مع الاستاذ وقت البارح، الفيديو اللي شفناها في ال lycée في النصر، شنو رايك؟ ال lycée في النصر ما في باليش بها، ما بالنسبة لي انا التلميذ اللي ضرب استاذه وانا ما يمثلنيش، خاطر هذا تصرف مش باهي مع المعلم، خاطر كاد المعلم ان يكون رسولا، حتى كان عمل معاه معناها فازة خايبة ولا سب ولا ما يجيش، ما ينجم بالكلام توفى الحكاية، اما ما يمثلنيش انا بالنسبة لي التلميذ هذاك، وانا ضد العنف في المؤسسة. هكا. عندك اصحابك هكا فم شنو الجو هوني في ال lycée نتاعك، ça va؟ اي باهي باهي باهي، اصحاب خاطر نعرفوا بعضنا لهنا بحكم قرينا فرد collège وتعدينا لنفس ال lycée، نعرفوا بعضنا اصحاب، حتى ولاد classe جد اصحاب. كبار ما عادش صغار تو. يعطيكم الصحة. صح. لا مجدي كان لاحظتي فما قدر هوني، عرفت واحد من زملائه تكلم يا اخي سكتوا صاحبه قالوا اسكت، معناها خاطر احنا نخدموا وموا فما شوية قدر هوني par rapport على الشيء اللي شفتوه قبيلة، على الشيء اللي شفتوه قبيلة ما قدروا حد، ما قدروش لا الميكرو لا انا لا حتى حد، خلونيش حتى نسمع. لا انتم على الاقل نحس فما مستوى. خويا قداش عمرك انت؟ 17. معناها حبيت نقول راهو الباهي والخايب partout، اما كي تبدا حاجة باهيه خلينا نتبعوها يا سيدي، خلينا نمشيو عليه. هوني ينجموا يعملوا حاجة باهيه وينجموا يكونوا متربين، وغادي ما ينجموش يكونوا متربين، وراهم ما بيناتهم ما نعرفش un kilomètre هكايا ولا ماهيش بعيدة، كيلومتر في بعد على بعضهم معناها. عسلامة. قداش عمرك انت؟ 16 سنة. وقتاش تقرا؟ توا. وقداش وقتاش خرجت؟ لا خرجت وعاودت دخلت. شنو رايك في الجو هذايا انتم توا؟ برشا كلامات على التعليم. مش جديد، شيء قديم. كيفاش شيء قديم؟ اخي كل مرة كل عام حاجة صايرة. معناها فما هكا. شكون المسؤول حسب رايك؟ ها؟ شكون المسؤول انتم؟ بصفة عامة الكل غالطه، حتى من احنا. احنا التلميذ لازمنا نقصوا يعني من العنف وكل، مش باهي نتعنفوا، نحترموا بروفنا وكل ويعطيك.